عسلامة، أنا ملك مباركي من طبرقة. جيت اليوم باش نجرب معاكم أول expérience cinéma en plein air. هذه la première fois اللي نتفرج في cinéma en plein air مع برشا عباد كيف ما تشوفوا. وتوا خليكم معايا نتفرجوا في فيلم وبعد نحكي كيفاش تعدى اليوم. في حالة أي مشكلة باضطراب. Malheureusement صارت panne وقص علينا الضوء، نستنوا شوية وقت حتى الضوء رجعت الأجواء. بعثوا message وقالوا اللي فما مرات وفاة. مش كل مرة طلع لتونس، حمد زاد جا وجاب معاه أفكار. كنا نتفرجوا في فيلم صاحبك راجل، عملنا جو برشا فضلكنا، وأول مرة cinéma en plein air في طبرقة. اجونا غدوة إن شاء الله باش نعاودوا نفس الشيء، وإن شاء الله تكون عجبتكم. مازلنا مانيش باش نروحوا، باش نعاونوهم نهزوا الكراسي يرقوا الجو.